وقف قبل ما تلعب تمرين صدر واحد زيادة. التمارين اللي انت بتتدربها هسه يا اما راح تبني لك صدر كبير او راح تدمر كتفك للابد وتضيع وقت. بتشوف حواليك بالجيم 90% من الناس بتضيع وقتها بتمارين بتفيدش عضلة الصدر وبتحرق طاقتها بتمارين كثيرة فيش إلها ولا اي فائدة. بس المتدربين اللي معي عرفوا السر، استخدموا التمارين اللي راح اقول لك اياها اليوم وبنوا عضلة صدر قوية بوقت قياسي. في الدقائق الجاي راح اقيم لك اكثر من 15 تمرين للصدر بتقييمات مختلفة، من التمارين اللي بعتبرها مضيعة للوقت لحد التمارين اللي بقيمها بالاحسن بناء على 3 معايير علمية ودقيقة. اولا تفعيل العضلي والمدى الحركي، ثانيا الامان وحماية المفاصل، وثالثا قابلية التطور بالاوزان او العدات بين الاسابيع. وخلينا نبدا بالتمرين الاسوأ اللي لازم تمحاه من جدولك وهو البليت بريس. هذا التمرين بيسوقوا له انه بيستهدف عضلة الصدر الداخلية، بس الحقيقة على حسب التشريح العضلي فيش اشي اسمه الصدر الداخلي، واصلا الضغط بهذا التمرين بيروح على الترايسبس والكتف الامامي ومش الصدر. لهيك بنحطه بقائمة التمرين المضيعة للوقت، ولو حتى سويته بوزن او انت قاعد بالدمبل او انت قاعد وحملت وزن. ثاني تمرين هو الديبس، ممتاز لتفعيل الصدر السفلي الترايسبس والكتف، بس في مشاكل بسيطة. اولا صعب للمبتدئ خصوصا بدون جهاز مساعد. ثانيا هذا التمرين بيركز اكثر على عضلة الصدر السفلي واغلبية الناس فيش عندهم نقطة ضعف بعضلة الصدر السفلي. ثالثا التمرين صعب تزيد فيه الوزن والثبات محدود. ورابعا يمكن يسبب لك الم بالكتف، عشان هيك راح اقيمه بجيد جدا. اما ثالث تمرين هو الديكلاين بنش بريس، ولو سويته بالبار او بالدمبل وبركز على الصدر السفلي، ومثل ما ذكرت قبل انه عضلة الصدر السفلي الاغلبية فيش عندهم نقطة ضعف فيه. والمشكلة بهذا التمرين انه في ناس بتحس بالدوخة بسبب زاوية الميل تاعة الكرسي. اما مشكلة ثانية لو بتلعبوا بالدمبل لازم واحد يجيب الدمبل ويعطيك اياه، فلهيك راح اعطيه تقييم جيد. اما الاحسن منهم لتركز اكثر على عضلة الصدر السفلي وهو رابع تمرين معنا الكيبل كروس اوفر. اداؤه اسهل والتركيز فيه على الصدر اعلى لانه بتشتغلش عضلات مساعدة مثل الكتف او ترايسب. بس المشكلة اللي دائما كنت اشوفها لما احمل اوزان عالية انك راح تواجه مشكلة كبيرة بالثبات، فلهيك راح اعطيه تقييم ممتاز. خامس تمرين من اقوى واحسن التمارين لانه في ثبات عالي هو الماشين تشيست فلاي، عزل للصدر وثبات حتى لو بتكفي الماكين، لهيك بعطيه تقييم الاحسن. اما سادس تمرين اللي عن حالي بحبوش وبحياتي ما طلبته من المتدربين وهو الدمبل فلاي. اولا لانه التطور فيه بالوزن بيكون اصعب وصعب توصل لاوزان عالية وتتحكم بالاداء. ثانيا الاداء بالكابل او بالماكينة بيكون احسن اثبت، تقدر تتطور فيه بشكل اسرع، فليش ما تسوي فيه؟ عشان هيك شخصيا راح اعطيه تقييم جيد. بس سابع تمرين معنا اللي الكل بيعتبره احسن تمرين بيوم الصدر وهو الباربل بنش بريس. صح هذا التمرين ممتاز وبشغل معك الصدر كعضله اساسيه والكتف الامامي والترايسبس كعضله مساعده، واسهل تتطور فيه بالاوزان بين الاسابيع. بس المشكله اللي بشوفها وبخليني ما بفضل اعطيه للمتدربين عندي، اولا انه المدى الحركي بالدمبل اعلى من البار. ثانيا كثير من الناس اللي بتحس بوجع بالكتف لما تساوي البنش بريس، وناس ثانيه بتحس بوجع بكفه الايد او حتى وجع بالمرفق لما تسوي. لهيك عن حالي رح اعطيه تقييم ممتاز. اما اللي احسن منه برايي وهو ثامن تمرين معنا الدمبل بنش بريس اللي فيه نفس الفوائد ومع ضغط اقل على كتفك ومدى حركه اعلى، بس مشكلته الاساسيه لما اوزانك تصير عاليه مثلا 40 او 45 كيلو لكل ايد رح تواجه صعوبه انك تنزل للاخر لانه الدمبل بيكون كبير. لهيك اذا انت مبتدئ رح اعتبره لك الاحسن. اما اذا انت متقدم او متوسط واوزانك عاليه راح اعطيه تقييم ممتاز. اما تاسع تمرين اللي بيكون من احسن واقوى تمارين الصدر اللي بشوفه بيعطيك نفس الفوائد وبدون مشاكل حتى لو اوزانك عاليه وهو اللاينج بنش بريس ماشين. اذا موجوده بالجيم تاعك ممتاز وهذا بعطيه تقييم الاحسن. اذا بعدك ما كتبتش التمارين اللي صنفتها بتصنيف الاحسن وحطيتها بجدولك الجاي فانت عن جد قاعد بتدمر على حالك فرصه ذهبيه لتطور عضله صدر وبمده قصيره. وهي من التمارين اللي بعطيها لمتدربيني وبتوفر عليهم وقت ومجهود كبير، وراح اقول لك باقي التمارين بعد شوي. ولو حابب تشترك معي بخدمه تدريب الاونلاين لاختصر وقتك ومجهودك فرابط الاشتراك تلاقيه بالوصف. خلينا ننتقل ل10 تمرين معنا وهو الماشين تشيست بريس، من افضل التمارين وكثير ناس بتحب، بس عن حالي ببعض المرات بيسبب لي وجع بالكوع والكتف، لهيك راح اعطيه بناء على راي الناس الاحسن. اما عن حالي وتجربتي الشخصيه معاه بعطيه تقييم ممتاز. اما التمرين ال11 اللي بيعطيك ثبات تفعيل امان وكل شيء بدك اياه وهو تمرين السميث ماشين
ماشين بنش بريس. هذا بعطيه تقييم الاحسن بدون تفكير كثير، بس مشكلته الاساسيه انك تجيب البنش وتحجز سميث لما الجيم يكون مليان. اما التمرين اللي بعده اللي بيركز اكثر على عضله الصدر العلوي وهو الانكلاين سميث ماشين بنش بريس، رح اعطيه نفس التقييم الاحسن. واذا استفدت من الفيديو لحد هسه يا ريت تدعمني باللايك والاشتراك. اما تمرين ثاني اللي بيركز اكثر على عضله الصدر العلوي وهو الانكلاين دمبل بنش بريس، نفس ما حكيت عن دمبل بنش بريس انك رح تواجه صعوبه بالاوزان العاليه انك تنزل للأعلى. لهيك عن حالي رح اعطيه تقييم الاحسن لو انت مبتدئ، اما ممتاز لو اوزانك عاليه. اما التمرين الثالث اللي بيركز على الصدر العلوي وهو الانكلاين باربل بنش بريس، بعتبره ممتاز، بس برضه بسمع ناس اللي بتشتكي من وجع الكتف، وعن حالي بحس بوجع بكفه الايد ومرات باسفل الظهر، لهيك رح اعطيه تقييم ممتاز. التمرين الرابع هو الانكلاين ماشين بريس، بعتبره الاحسن لانه بيعطيك كل الفوائد وبدون مشاكل حتى لو اوزانك عاليه. طيب تمرين الانكلاين كيبل فلاي اذا سويته غلط مضيع للوقت وكله ضغط على الكتف، بس لو عدلت المسكه والاداء بعطيه تقييم ممتاز. التمرين اللي بعده الديكلاين بوش من التمارين اللي بتركز اكثر على الصدر العلوي. مشكلته الاساسيه اذا انت متقدم صعب تتطور فيه لانك بتقدرش تزيد الوزن، ولو انت مبتدئ رح يكون صعب عليك، لهيك رح اعطيه تقييم جيد جدا. نفس الشيء تمرين البوش اب العادي بيركز اكثر على الصدر الوسط وبيجي اسهل للمبتدئين، بس الصعب فيه انك تتطور بالوزن. تقدر تزيد حبال المقاومه لتزيد الصعوبه، بس المشكله انه الحمل والصعوبه بتكون بالطلوع ومش بالنزول، لهيك رح اعطيه نفس التقييم جيد جدا. هاي هي اهم التمارين حسب رايي، وبتقدر انك توقف الفيديو وتاخذ تصوير للشيء. وذكرت ليش في تمارين بعتبرها مليحه وتمارين ثانيه ما بفضلها ولا بطلبها من المتدربين او حتى بسويها. اذا حابب تشترك معي بخدمه التدريب الاونلاين رابط الاشتراك تلاقيه بالوصف، ولو حابب جزء ثاني لباقي العضلات يا ريت تشاركني بالتعليقات، وشكرا على وقتك.